هذا كمل له. Normal ان شاء الله. اللي اسمه عبد الرؤوف في 17 دوز الباك هذا العام، bon élève، راح للبحر نهار الخميس، من اليوم ما بان كامل. دخل 100 راجل قدامه ما سلكوش، ما عندهم les moyens. La plage قال لك بلي ماشي مسوحه، ماشي كاع ممسوحة باش يعوموا فيها، مسموحة طلقوا الناس يعوموا normal. ما كان 100 nageurs كراوها للناس بالطوابل بكلش، يخلوا الناس يعوموا normal. وحنا ما قالوا ما تعوموش، ما غمق، ما كانش même pas les moyens. اليوم رانا اليوم شوف من نهار الخميس حتى اليوم حتى واحد عندهم غير la bouée، عندهم tenue، هذا واش عندهم، يحفظ 2 دقائق عاود يطلع، ما خدموش كاع خدمتهم. كملنا الباك هكذا، رحنا زعما باش نوبوزيو شوية. La première fois رحنا للبحر هاد الصيف. كي لحقنا لتماك كاين اللي دخلوا عامو من قبل، حنا ما دخلناش انا وياه، دخلنا شفنا شوية مهول ما دخلناش. بعد جواه مول الفطور هكذاك بانت لنا شغل ندخلو هكذا، دخلنا انا وياه رحنا مشينا. كي مشينا دخل هكذا زعما باش نشمخو وحدينا، مشيت زعما باش نبعدو ولا حنا دخلنا هكذايا. حنا كي دخلنا هو شتو يرجع للور هكذايا، كي شتو يرجع انا حسبت لي هو ويرجع للور، هو ال courant كان يديه ولا. يا خو حنا نسحقوه هو برك، هذا ما كان. يا خو عباك باللي دوك حنايا رانا موسوسين، دوك تما يلحق الليل والراح او راقد في الماء، راك فاهم، او بردانه وميتة وحي ما على بالناش خو، راك فاهم.